السلام عليكم، ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب تبقوا بصحة وخير ان شاء الله. النهاردة هعمل معاكم طاجن مرق صعيدي بطريقة سهلة وسريعة وطعمه تحفة جدا جدا. تاكليه مع العيش او مع الرقاق الطري اللذيذ ده. هنعمله النهاردة بطريقة سهلة وسريعة، هيطلع احلى طاجن مرق صعيدي ممكن تعمليه قبل كده. قبل ما نبتدي الفيديو بتاعنا، يا ريت لو كنتوا اول مرة تشوفوا قناتي يا ريت تشتركوا فيها وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكوا كل فيديو جديد انزله، وتشجعوني وتدعموني. يلا نسمي الله ونشوف هنعمل ايه مع بعض. حطيت حبة سمنة كده حلوين في الحلة، وهنزل بقى بالبصلة اديها تشويحة حلوة كده لحد ما يبقى لونها ذهبي وجميل. طبعا طاجن المرق كل ما تحمري البصلة كل ما يديكي طبعا لون اغمق واتقل وطبعا طعم احلى كمان. هحمر البصلة، انا يعني عاملة قد حوالي كده 3 بصلات. هحمرهم كويس قوي، وكمان ضربة طماطم في الخلاط ومصفياها وحطها مجهزاها جنبي. طبعا الطريقة دي حلوة للطماطم علشان القشر بتاعها ولمعدتنا، ويبقى خفيف كمان علينا. انا هحط البصلة وهحمرها كويس قوي لحد ما لونها يبقى ذهبي. وبعد كده انزل بالطماطم والتوابل بتاعتي. انا معايا ملح وفلفل اسود وكزبرة، بس مش هحط التوابل دلوقتي، هحطها بعد ما البصلة يعني تتحمر شوية كده، عشان الملح زي ما انتوا عارفين بينزل بيخلي البصلة تنزل ميتها. بعد ما تتحمر البصلة كويس قوي معايا، احط عليها الطماطم واوطي بقى على النار، على يبقى النار كده العين هادية كده، بحيث التقلية تتسبك على راحتها. اهم حاجة ان في التقلية اي نوع خضار توطي عليه. لما بتعلي بسرعة المية بتاعة الطماطم بتتبخر بسرعة، ما بتلحقش تبقى استوت وتسبكت تسبيكة طعمها حلو، بتاعة التسبيكة بتاعتنا اللي احنا عايزينها. او زي ما قريتكم البصلة اتحمرت وبقت لونها جميل جدا اهي. هحط عليها الطماطم بتاعتي، وكنت انا خلاص حطيت بقى الملح والفلفل والكزبرة اللي انا التوابل اللي انا عندي، وهوطي عليها واسيبها لحد ما تتسبك. بعد ما تتسبك بقى انا ببقى مجهزه بقى اللحمه بتاعتي حسب طبعا اللحمه اللي انت سلقاها، ومجهزها كمان. هحط التقليه في طاجن ياخد له تشميعه كده في الفرن حلوه. احط بقى اللحمه والتقليه وكل حاجه في الطاجن. بصوا عايزه اوريكم شكلها جميله جدا جدا جدا. اتسبكت وبقت طعمها حلو قوي. لو مش عايزه تحطيها في الطاجن وتاكليها من المرحله دي مفيش مشكله، الطاجن بس بيديها تشميعه وشكل حلو كده يعني. اهو مجهزه الطاجن معايا، وهحطه يا دوبك في الفرن ياخد غلوه كده، وبعد كده افتح الشوايه عليه. طريقه ما بتاخدش معايا لا وقت ولا مجهود، وبتطلع معايا احلى طاجن مرق صعيدي. يعني مش عايزه اقول لكم طعمه تحفه جدا جدا جدا. تاكليه بقى مع العيش الشمسي، مع العيش العادي، مع هو بيتاكل مع الرقاق الابيض الطري. طريقة سهلة وبسيطة لطاجن المرق الصعيدي، ما خدش معايا ولا وقت ولا مجهود، وطالع طعمه تحفة جدا جدا جدا. انا طبعا كمان الشوربة اللي عندي متبلاها حلو. حطيت منها مرقة معلقة كده او كبشة، طالع معايا تحفة جدا جدا. بصوا تحفه، ريحته حلوه قوي وطعمه جميل، وما خدش لا وقت ولا مجهود، ومع الرواق الطري. يا رب النهارده يكون الفيديو عجبكم واستفدتوا منه. لو عجبكم الفيديو يا ريت تضغطوا لايك وتشتركوا في القناه وتسيبوا لي كومنت يشجعني انزل لكم فيديوهات تانية كتير كتير كتير. شكرا ليكم وشكرا لمشاهدتكم ومتابعتكم للفيديو. مع السلامه.